وشايفاه بعيني. امال انا فوله في نار ليه؟ واللي تلوم عليا تبقى زيي في يوم من الايام ان شاء الله يا رب، من اقرب حد. نروح بقى. والله حسني في المكتب في مصر بينزل بضاعة جديدة. حسني مش فاضي. مصر سقطتي ورحتي عند واحد في العين وطلعتي من عنده حامل ونزلتي مصر سقطتي. ده أنا، كل ده أنا. تتكلموا في هتك أعراض؟ بتتكلموا في إيه؟ دول خلوني كل إعلان أنا بروح وبحمل منه وبسقط. يعني السواد والله ما بيجي غير في الحياة. الناس بتزعل بيقولك ضيقة الحال دي سببها ايه؟ صفي قلبك. ست بمليون ست، ليه؟ بنيت نفسي، ما اعتمدتش على راجل. الراجل الوحيد اللي جاب لي في حياتي، جاب لي التليفون ده وجاب لي العربية حسني. بس 16 سنة انا مش معتمد على راجل في حياتي نهائي. وحسني لما جاب لي وانا شبعانه مش وانا جعانه. نقطه من اول السطر. جابني وانا بشتغل، جاب لي وانا عامل الحمد لله اشتريت بيتي في مصر، دفعت نص المبلغ ولا 45% من قيمه الشقه اللي انا اشتريتها لعيالي، 4 غرف بفضل الله، وقعد لي النص الثاني على 3 سنين استلامها بعد 3 سنين. فجاب لي وانا واقفه على الارض صلبه، ما احتجتش لراجل في شيء، بانيه نفسي بنفسي. اجتهدت وبقيت اروح من المحل ده للمحل ده للمحل ده للمحل ده للمحل ده. ان عملت لي 3 4 اعلانات اقول اللهم لك الحمد. وما زلت جميع انواع البراندات الكبيره اللي خلقها ربنا انا دخلتها كله متأيد في الاجنده. درهم عشان احنا في دولة قانون. يوم ما الاقي البنك اتصل بيا بيقول لي من اين لك هذا، اقول له اتفضل دفاتر الحسابات بتاعت ام انس باسم وحساب ام انس المصرية بحساب التيك توك برخصة الاعلانات. حرفيا رحت بلغته عني ان انا كبده هوا ومش كبده هوا، والدعم اللي بيجي لها لازم تاخدوا الدعم من عندها. بيتوني ليله في الحجز، الله لا يسامح كل اللي كان ليه يد.